السلام عليكم، فيديو جديد، إعلان افتتاح التسجيلات الأولية للراغبين للالتحاق بصفوف الجيش الشعبي الوطني الجزائري. راه الجماعة اللي راهي بتسجل راه حل الموقع التسجيلات الأولية لجماعة البكالوريا وجماعة الصف متعاقد وجماعة الضباط. راه فتح ال site باش تسجل. لي جماعة اللي بتسجل روحها تسجل وحدها في التليفون ولا في الحاسوب، تدخل الموقع وزارة الدفاع الوطني. كي تدخل وزارة الدفاع الوطني يخرج لك الموقع تاعهم داير كيما هاك. شوف هنايا على الجهة اليسرى راه كاين الإعلان الموقع تاع التسجيلات الأولية. ها هو هنا افتتاح موقع التسجيلات الأولية بالنسبة للراغبين في الالتحاق بصفوف الجيش الشعبي الوطني. تكليكي عليها تديك للصفحة اللي غادي تسف فيها وين غادي تسجل التسجيلات الأولية. هذه هي الصفحة غادي تخرج لكم على هذا الشكل. هنايا هما الصور، هنا قرأ. هنا مثلا كما الصفحة الأولى، الصورة الأولى شو أشبال الأمة déjà ça y est غلقت تاع جماعة المتوسط اللي سجلوا بال BEM. وهنا تجنيد طلبة الصف المتعاقد تاع الجنود. تدخل لهنا تكليكي عليها تديك للصفحة تاع التسجيل، تماركي اسمك لقبك، هادو المعلومات باينين، اسمك لقبك بالفرنسي، البلدية. ننبه على حاجة، essaye دير بريد الالكتروني الصالح اللي راه في تليفونك مع رقم الهاتف يكون actif، رقم الهاتف اللي تخدم به تاعك ولا تاع الولي تاعك يكون راكب، en cas où يعيطوا لك، en cas où يرسلوا لك message. هادو زوج ما تغلطش فيهم. هذه هي اللي بغيت نوضح ليها. وهنا تعمر اسم الاب واسم الام ولقب الام وتاريخ ميلاد الاب والام. وهنايا تحت تجي المستوى الدراسي. مثلا دوك كيما صف جنود شام دايرين لهم من الاولى متوسط حتى للثالثه ثانوي. اذا عندك اولى متوسط خير اولى متوسط، عندك الرابعة متوسط خير الرابعة متوسط. هذه هي. ودير تاريخ الحصول على الشهادة هذيك اللي راهي عندك المدرسيه، ودير هنا المؤسسة تاعك، وهنا دير المعدل السنوي تاعك في ذاك العام هذاك اللي بتشارك فيه تاع اولى ثانوي ولا ثانية ثانوي ولا كل واحد وكيفه. وهنايا هذه الخانة، هذه المرحلة الاخيرة تخير فيها الاختيارات، كل اختيار من الواحد ترتبهم للاختيار الخامس، وبعد دير تسجيل. هكا تكون راك سجلت في هذاك تاع صف جنود. لكن نجو لجماعة الطلبة تاع الصف ضباط، الناس اللي بيشاركوا في تاع ضباط. تكليكي في هذيك تاع الصف ضباط وتجي هنا تملا ثاني نفس المعلومات، نفس الطريقه، ما تغلطش في رقم الهاتف والبريد الالكتروني، هذو اكد عليهم. ثاني الاسم والاب الام، المعلومات هذه. كي تجي هنا في المستوى يختلف، هنا المستوى طالبين الثالثة ثانوي وطالبين جماعة اللي رابحين بكالوريا. الجماعة اللي رابحين بكالوريا مثلا علوم تجريبية يدير بكالوريا علوم تجريبية. الجماعة اللي عنده مثلا ثالثة ثانوي وما ربحش الباك يدير ثالثة ثانوي علوم تجريبية. هذا هو الاختلاف. هنا يدير شهادة تاع التاريخ. هنا جماعة اللي رابحين الباك يديروا تاريخ الحصول على شهادة البكالوريا، والجماعة اللي عندهم شهادة مدرسيه يديروا تاريخ الحصول على الشهادة المدرسية. هنا دير المعدل تاعك تاع البكالوريا، والجماعة اللي خاسرين البكالوريا يدير المعدل السنوي تاع الثالثة ثانوي. وهنا يدير المؤسسة اللي كان يقرا فيها الثانوية ولا. وهنا ثاني نفس الشيء، خير الاختيارات تاعه من الاول للخامس ويدير تسجيل. هكا يكون راه سجل التسجيل الاولي بكل بساطه، ويقعد يقارع وين يديروا لهم الانتقاء. على بها قلت لكم ما تغلطش، حذاري وحذاري انك تغلط في رقم الهاتف والبريد الالكتروني. هذه هي، والسلام عليكم. ان شاء الله نكونوا فدناكم. اذا وصلت هنا partager الفيديو مع كش واحد يحتاجه، ودير اشتراك للقناة ودير j'aime للفيديو. والسلام عليكم، بالتوفيق للجميع.